اكيد قبل المكياج يحتاج لنا المادة ترطب لنا البشرة وتقلل لنا من المسام حتى كريم الاساس يندمج. وفرت لكم primer اوجك. هذا ال primer راح يرطب لكم البشرة، راح يقلل لكم من المسام، راح يخلي كريم الاساس اللي تخليه يندمج بسهولة، ما راح يخلي كريم الاساس يخطط، وراح يخلي المكياج يدوم اكثر بدون ما يقلب اللون مالته ولا يخطط البشرة. خلي هذا ال primer قبل كل جلسة مكياج. كان وياكم سمير أبو فاطمة، cosmetic عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا لأزياء الأعراس، داخل فرع أمير الخياط. أذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه: 077 25613 888. primer أوجك.